اليوم بنسوي البلسن، أكلة يمنية تضرب في الراس، عدس متسبك مع الكشنة والبهارات وعليه شوية سمن. شبهتها بالفول المدمس لكن طعمها ما طبيعي، خفيفة وجدا صحية لأحلى فطور أو عشاء. نسلق كوبين عدس بني منقوع يوم كامل أو ننزله سيدة على الصفرية، بس بياخذ شوية وقت أكثر، مع نص كوب عدس أحمر، حبة ثوم وقرن فلفل. نخليهم علين ما يذوبوا على الآخر ونصفيهم من الماء. نحمص بصلة في ملعقة سمن بلدي مع شوية ثوم، فلفل وملعقتين معجون طماط، ولما تفوح ريحتهم ننزل عليهم حبتين طماط، ولما يذوب ساعتها نضيف عليهم العدس وشوية ماء. نعطيهم رشة ملح، فلفل أسود، رشة سنوت، قلقلان، فلفل مقروش، ونخلي المقلاية تتسبك على نار هادية مع 5 دقائق. ننزلهم على صحن التقديم، نزين بشوية بصل وفلفل وطماط وكزبرة وعصرة ليمون. نسخن شوية أحلى سمن بلدي من القبل الأخضر، نرش عليه فلفل مقروش وننزله على البلسن علشان يعطينا أحلى طشة. نقدمها مع خبز وكوب شاي الكمون والليمون من الشرع علشان يشيل نفخة العدس. وعليكم بألف عافية.